هذه راهي ماشينة ترحي الشعير، المسطورة، الفول، الخبز، التبن، الجريد، العماوة تاع الدالية، القصب. وراح نجربوا بها اليوم التمر. ها هو التمر، درك نمشيوها ونشوفوا كيفاه تخرجوا. ركب، لا ركب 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 الشكارة الساعة فريد، ركب هذه السحب، ركب هذيك وذن لوحة في المسمار هذاك وذن في المسمار الاخر هكاك. خلاص روح اخويا، حاطه تشوف، حط هنا الفوق، نوض السح، نوض السح. رقد رقد، حال شوف، حبس الساعة حتى يحبس الريح. ناحية شو درك نصوروه كيف خرجته. تخرج الله يبارك، تخرج ريحته. ناحية شوف، ها هو التمر تاعك بيه بالعلف، هذا هو التمر. حل شوف فريد الشكارة، اجبدها للضوء فريد، نحيها اجبدها لي للضوء. اروح جاي، حل شوف، هز حفنة والله فرغ ثم. ها هو زي ما خرجته التمر، ها هو زي ما خرجته التمر، هذا هو التمر المرحي. تعاودوا تعاودوا تعاود تعاودوا تعاود تعاودوا يخرج رقيق على هك. هذا هو التمر. السلام عليكم.